السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت بغيت نشارك معكم ال cadeau اللي جاب ليا الزوج ديالي بمناسبة ديال عيد زواجنا. مناسبة عيد زواجنا داز عليه دابا 15 عام، وجاب لي الزوج ديالي واحد ال cadeau. انا متوقعه واحد الحاجة ولكن طلعت حاجة اخرى. كنت متوقعه انه التليفون، ولكن ما كنتش كنتوقع البنات iPhone 15 Pro Max. صراحة عجبني بزاف وكانت محتاجه تليفون، وهو جابو لي بمناسبة ديال عيد زواجنا 15، كما قلت لكم 15 عام ديال الزواج، ديال العشرة، ديال المحبه، المودة والرحمه. الحمد لله. اكيد كيكونوا نقاشات، كيكونوا مشاكل، ولكن الحمد لله كاينين لحظات زوينين، لحظات خايبين، ولكن الاغلبية لحظات زوينة الحمد لله. كما كتعرفوا اكيد في اي بيت كيكونوا مناقشات، ولكن الحمد لله كتغلب عليها بالصبر. واحد مرة كينزل، واحد كيطلع، والحمد لله هادشي اللي كاين، وهذه هي الحياة الزوجية. كنتمناو من ربي ينزل لنا الرحمة والبركة في حياتنا ان شاء الله، ويحفظ لنا وليداتنا يا ربي. ونتمنى نشوفوا وليداتي كما كنتمنى، ونتمنى لكم حتى نتوما تشوفوا وليداتكم كما كتبغيو يا ربي، ويخلي لكم ما عزيز عليكم. صافي هادشي اللي كاين البنات، قلت نشارك معكم هذا الفيديو. صراحة ال cadeau عجبني بزاف، كنقول ليه شكرا لك بزاف، والله يخليك ليا ويحفظك ليا ويعطيك صحيحتك يا ربي، ويخليك لوليداتك ان شاء الله، ونعوض عليك حتى انت بشي cadeau ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين البنات، كنقول لكم شكرا لكم على التتبع ديالكم الصفحة ديالي، وشكرا على اللايكات ديالكم. نقول لكم شكرا لكم على الدعم ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو الصفحة ديالي. شكرا لكم.